إذ كنت تريد التغيير فابدأ بنفسك. غير تفكيرك، أسلوبك في الحياة، غير نفسك من الداخل أولا، أحب نفسك ثانيا. وكلام كنت ديما نقوله، اللي حاب يغير قدر لازم يغير وش كان يدير من قبل، لازم يتبدل أسلوبه كاع ويغير حياته. نقولكم حاجة، if you can't say nice about yourself practice. entraîner، دخل les options شابين، télécharger des applications في روحك وكاع، كيما تشارجي portable شارجي روحك normal عادي، دير des applications شابين، ما نعرف télécharger كاش حاجة، essentiel دير حاجة وتبدل في روحك وان شاء الله واش راك باغي كاع ومن بعد ديرو بالخف. بصح عاون روحك قبل. فكرتوني في واحد الجملة كتبتها واحد المغنية، قلت لها بالعربية en plus، قالت احب نفسك اولا. وانا نقول لكم بدلوا روحتكم الاولين، والله بداو بروحتكم ومن بعد سيو تبدلوا ال monde والناس وكاع. المهم يبدا في روحه ما في التغيير. هيا bon courage. اي والله ماشي حتى نبدا نغني لكم هذيك الاغنية نتاع ال générique نتاع كابتن ماجد، سجل اهدافك لا تيأس لا تخشى المرمى، كن حسن الخلق فاهدافك اسمى. normalement هكذا.